السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مروة أو مامة عدي. النهاردة هعمل لكم ريفيو عن مشترياتي من ايكيا، وهقول لكم ايه الحاجات اللي انا حبيتها وايه الحاجات اللي انا استخدمتها وتقريبا جبتها بكام. طبعا هي الاسعار اتغيرت بس هقول لكم الرينج اللي انا جبتها بيه، ويلا بينا نبدأ الفيديو. في البداية البايركس ده تمام. انا كنت جايباه تقريبا كان ب100 جنيه. الطبق الواحد يعني من 75 ل100 جنيه حاجة زي كده. هو بصراحة كان عاجبني، واحلى حاجة فيه ان في البايركس انت لما تيجي اختاري حاجة تكون فيها ايدين، عشان الايدين دي انت وانت بتمسكي البايركس يعني وهو على النار. وبتيجي تطلعيه بتمسكي طبعا بفوطة او باللي هو الماسك من الجنبين دول، وده طبعا كان مفيد ليا جدا، وبالذات في الفترة الاولانية او في فترة الجواز الاولانية، لان انتوا بتبقوا فردين بس، فمش محتاجة ان انت تعملي حاجة كبيرة يعني. انا عندي طقم تاني بايركس هعمل لكم ريفيو عنه، وهقول لكم ايه الميزة بينه وبين ايكيا وكل التفاصيل الخاصة بيه. بالنسبة للأطباق أنا فضلت إن أنا أجيب الأطباق اللي هي المنفردة وأجمع منهم طقم، يعني من كل حاجة 6 أطباق. بالنسبة لي دول كده أفضل لي من إن أنا أجيب طقم كامل على بعضه، لأن لو اتكسر مني حاجة يعني ممكن أطلبها تاني من أيكيا وما أخسرش الطقم، غير لو جبت طقم كامل مع بعضه فممكن يتكسر مني حاجة، فكده بالنسبة لي الطقم باظ. طبعا ده الطبق اللي هو المسطح اللي هو الكبير تمام. ده كان تقريبا المجموعة كلها من 20 ل25، أنا معرفش دلوقتي هي عاملة كام، بس هو ده الأسعار تقريبا اللي أنا جبت بيها تمام. وده اللي بعديه اللي هو الطبق اللي هو الغويط تمام. برضو هو كويس جدا. وده طبق اللي هو الجاتو تمام. هي الاطباق نفسها يعني الماتيريالز بتاعتها حلوه يعني، وبتدخل الميكروويف يعني، وممكن تستخدمي يعني من فيها حاجات سخنه طبعا ما بتفرقعش، وبتخش الميكروويف. ودي البوله، دي بوله اللي هي صغيره يعني ممكن تستخدميها في الشوربه لفرد واحد. وفي برضو دي كانت بتتباع لوحدها اللي هي البوله اللي هي الكبيره تمام. دي بوله كبيره. بصوا الفرق بين دي ودي طبعا في الحجم. دي البوله الكبيره بتاعت ايكيا، فهي كانت بالنسبه لي المجموعه دي كانت مميزه، وانا ما واجهتش اي مشكله في الاستخدام بتاعها. وحتى لو في حاجه اتكسرت مني انا ممكن اطلبها من ايكيا تاني، ومش هتبقى بالنسبه لي بوظت لي الطقم تمام. ده بالنسبه للبولات. هندخل تاني بعد كده على الازايز. بالنسبه لازايز الميه هم عندهم الازازه اللي هي النص لتر اللي هي الصغيره دي تمام، والازازه الكبيره اللي هي لتر. انا بستخدم طبعا الاتنين. دي بتبقى حلوه لو انت مثلا مليتيها وبعد كده يعني طلعتيها بره وحبيتي تشربي منها وكده، بتبقى بصراحه بتبقى لذيذه. الكبيره دي بتبقى اغلبيه الوقت في التلاجة، او لو كذا فرد بيشرب منها، فبالنسبه لي تمام. بالنسبه لي قفلتها غير اي قفله تانية يعني. القفله دي تمام اللي هو التحكم بتاعها عالي جدا يعني تمام. بصوا كده اهو، التكه بتاعتها والتحكم بتاعها يعني عالي جدا، غير اي ازايز ممكن تشتريها من بره تمام. فهي بالنسبه لي حلوه ومتينه، والازاز بتاعها متين. بصراحه يعني اي ريكومندد ات يعني حلوه جدا، وان انا برشحها لكم ان انتوا تشتريوها، واحسن من بره بكتير يعني. احسن من الازايز اللي بتتباع في المحلات بتاعه اللي هي بتاعه الادوات المنزليه بكتير يعني. هنبدا بعد كده نخش على الكوبايات. بالنسبة للكوباية دي، الكوباية دي أنا كنت جايباها من أيكيا. هما مجموعة مع بعض، هما 6 كوبايات. الكوبايات دي أنا كنت جايباها من أيكيا، تقريبا كان تمنها 60 جنيه، كان عليها عرض، أو 60 جنيه أو 70 جنيه حاجة زي كده يعني. أنا ما حبيتش قوي إن هي مش كبيرة يعني، هي كوباية صغيرة خالص تمام يعني. هي تناسب الأطفال أكتر. ما استخدمتهاش لسه، بس يعني هي خامتها متينة. وأحلى حاجة في الإزاز بتاع أيكيا إن هو متين وبيستحمل عن الإزاز بتاع بره. مش بيطلصق او اللي هو بيفرقع لو حطيتي فيه حاجه سخنه. طيب يلا بينا ندخل على اللي بعده. ده الديسبنسر بتاع الصابون. المفروض ان هو بيبقى طبعا محطوط في الحمام او في المطبخ، يعني ممكن تغسلي بيه ايدك او تحطي فيه اللي هو الهاند ووش بعد المواعين. هو مكتوب عليه ميد ان تشاينا تمام. انا ما استخدمتوش عشان انا اصلا عندي ديسبنسر، بس هو ما كانش غالي وقتها، وكان عليه عرض حلو قوي، تقريبا كان ب20 جنيه. معرفش دلوقتي وصل كام، بس هو بصراحة حلو، وانا كان عاجبني. حاليا يعني انا مش مستخدماه، بس قدام هستخدمه تمام. بالنسبة للكوبايات دي، الكوبايات دي من احسن الحاجات اللي انا جبتها من ايكيا. الكوباية تقريبا كانت عاملة 20 جنيه برضو. في حاجات انا جبتها في عروض، وفي حاجات ما جبتها مش في عروض. مكتوب عليها ايكيا اهو من تحت تمام. مش عارفة هي باينة ولا لأ. ومكتوب عليها ان هي مصنوعة في روسيا. الكوباية بصراحة متينة، هي بس عيبها الوحيد ان هي تقيلة شوية، لكن هي اصلا الكوباية حلوة. انا جايبة منها 2، واحدة ليا وواحدة لجوزي تمام. وفي منهم عندهم الوان تانية، بس اللون ده هو اشهر الالوان الموجودة عندهم. بالنسبة لطقم البهارات ده، طبعا انا عندي مجموعة طقم بهارات تانية، بس
يعني انا طقم البهارات ده كمان عندي انا ما استخدمتوش، لان انا كنت جايبه حاجات اصلا زيادات عندي من ايكيا. جايبه طقم البهارات وهصور لكم طقم البهارات اللي انا بستخدمه. هو طقم البهارات ده برضو هقول لكم مصنوع فين. هو مصنوع في الصين اهو، مكتوب عليه ميد ان تشاينا. بصوا كده معايا اهو، تاني واحده ميد ان تشاينا. هفتح لكم طقم البهارات دلوقتي واوريه لكم، خليكم معايا ثواني. بينا طقم البهارات هو من هنا. هي ناشفه شويه عشان انا بستخدم ايد واحد. تمام، من هنا عباره عن زي الملاحه كده، يعني فيها خروم ان انا بحط كميه قليله، ومن الناحيه التانية ممكن ان انا بتبقى اكبر شويه اهي. تمام، ان انا بحط بيها كميه. طبعا البرطمانات دي بصراحه انا حاساها مميزه وحلوه، انا لسه ما استخدمتهاش بس هي كويسه. في برطمانات نوع تاني اللي هي بغطا فضي، دي اللي انا استخدمتها، دي جايبه منها برضو يعني 2 يعني علبتين ولسه ما استخدمتهمش. تمام. كان عليها برضو عرض، هي كانت ب80 جنيه. انا مش فاكره، انا جبت تقريبا واحده كانت في عرض، واحده من غير عرض. اللي كان عليها عرض تقريبا كانت نازله 60 جنيه، وكان اللي ما عليهاش عرض كانت ب80 جنيه. انا مش عارفه دلوقتي بصراحه هي وصلت لكام. بس هي كويسه جدا، ومكتوب عليها برضو محفور عليها ايكيا من تحت. طبعا كل حاجات ايكيا محفور عليها ايكيا من تحت، وعجبتني. والتانيين برضو عجبوني، بس انا حبيت دول كمان اكتر، يعني اكتر من التانيين. بالنسبة للدورق ده، هو كان حوالي ب140 جنيه لما انا جبته، وكان ساعات بينزل عروض اقل من كده، بس انا جبته يعني وكان غالي. كان في منه اللون ده واللون الاخضر، بس انا كنت حابه الكحلي، فالكحلي كان اغلى. هو مكتوب عليه ان هو مصنوع في الهند اهو، فوق اللي هو الجزء اللي فوق خالص فوق الباركود. تمام. هو الجزء اللي هو الكحلي اللي جوه ده بيستخدم في ان هو بيحفظ الميه. يعني لو انت عامله ميه او عامله عصير وعايزاه يفضل ساقع، وعندك ضيوف مثلا او في رمضان او حاجه وعايزاه يفضل ساقع، بتجمدي الجزء اللي هو الكحلي ده في التلاجة او في الفريزر، بتسقعيه وبعدين تحطيه تاني. يعني هو بيتفك من جوه يعني وبتحطيه تاني في العصير، بيفضل العصير ساقع زي ترمس يعني، وبيفضل محافظ على درجة حرارته. انا عجبني وبرضه بقول لكم عليه لو حابين تشتروه. تمام، يلا بينا نخش على اللي بعده. بالنسبه للبرطمان ده، هو بالنسبه لي مميز طبعا. هو ممكن تستخدميه في المخللات، او ممكن تستخدميه ان انت تخزني فيه اي حاجه. تمام. هو كمان بيقف بالطريقه دي، وممكن كمان ان هو يميل كده يعني، فبيدي شكل، ممكن يعني هيدي شكل كويس عندك في المطبخ. بليز لو فادك الفيديو اعملي لايك واعملي له شير وسبسك واشتركي في القناه، ما تنسوش تشتركوا في القناه. وميرسي لوقتكم، ويا ريت اكون فدتكم. بالنسبه للاطباق، انا فضلت ان انا اجيب الاطباق اللي هي المنفرده واجمع منهم طقم، يعني من كل حاجه 6 اطباق. بالنسبه لي دول كده افضل لي من ان انا اجيب طقم كامل على بعضه، لان لو اتكسر مني حاجه يعني ممكن اطلبها تاني من ايكيا وما اخسرش الطقم، غير لو جبت طقم كامل مع بعضه فممكن يتكسر مني حاجه، فكده بالنسبه لي الطقم باظ. طبعا ده الطبق اللي هو المسطح اللي هو الكبير. تمام، ده كان تقريبا المجموعه كلها من 20 ل25. انا معرفش دلوقتي هي عامله كام، بس هو ده الاسعار تقريبا اللي انا جبت بيها. تمام. وده اللي بعديه اللي هو الطبق اللي هو الغويط. تمام. برضو هو كويس جدا. وده طبق اللي هو الجاتو. تمام. هي الاطباق نفسها يعني الماتيريالز بتاعتها حلوه يعني، وبتدخل الميكروويف يعني، وممكن تستخدمي يعني من فيها حاجات سخنه طبعا ما بتفرقعش، وبتخش الميكروويف. ودي البوله، دي بوله اللي هي صغيره، يعني ممكن تستخدميها في الشوربه لفرد واحد. وفي برضو دي كانت بتتباع لوحدها اللي هي البوله اللي هي الكبيره. تمام، دي بوله كبيره. بصوا الفرق بين دي ودي طبعا في الحجم. دي البوله الكبيره بتاعت ايكيا، فهي كانت بالنسبه لي المجموعه دي كانت مميزه، وانا ما واجهتش اي مشكله في الاستخدام بتاعها. وحتى لو في حاجه اتكسرت مني انا ممكن اطلبها من ايكيا تاني، ومش هتبقى بالنسبه لي بوظت لي الطقم. تمام، ده بالنسبه للبولات. هندخل تاني بعد كده على الازايز.